ومرحبا بكم على قناة الفيزياء والرياضيات ببساطة مع النموذج الثاني من الفرض الأول الخاص بمادة الفيزياء للسنة الثالثة إعدادي تخصص دولي. إذا الفرض الثاني أو النموذج الثاني كيتكون من 3 تمارين. التمرين الأول عليه 8 النقاط. إذا ها هو كتشوفوه في الأسئلة ديالو. إذا من هنا حتى لهنا. التمرين الثاني هو قدامكم عليه 9 النقطة كذلك من هنا حتى لهنا. والتمرين الاخير في هذا الفرض تيكون عباره عن وضعيه مشكله عليه 4 النقاط. اذا فيه مجموعه من الاسئله. دونك لا يرضي عليكم حاولوا توقفوا الفيديو، حاولوا تصاوبوا دوك التمارين اللي وريتهم لكم كل واحد على حده، وتصاوبوهم 3 في ظرف اقل من ساعه. عاد كملوا مشاهده الفيديو غتقولوا لي علاش السيدي. باش فاش غتفرجوا في الفيديو غتشوفوا واش عندكم هذاك الشيء صحيح. الا كان صحيح يعني راكم ضبطتوا الدرس، ولا كان عندكم خطا راه غتستافدوا من الاخطاء ديالكم، بحيث انا راني غنبدا نصحح ونشرح اون ميم طون، كندير تلخيص للدرس اللي غنحتاجوه في السؤال اون ميم طون. اذا الله يرضي عليكم حاولوا بعدا تصاوبوا عاد كملوا مشاهده الفيديو. اذا التمرين الاول في هذا الفرد شنو عطاونا؟ قال لك كلاسي لي نو سويفون دون لو طابلو. اذا عطانا زانك بالون بي في سي شي ستيلو بوا. قال لك هادو غتكلاسيهم لي في لي زوبجي وفي لي ماتيريو. اذا هادو باش نقدروا نكلاسيوهم خصك تكون عارف شنو هو لا ديفيرونس اونتر ان اوبجي و ان ماتيريو. دونك ان اوبجي قلنا شنو هو تو شوز صافي فابريكي بور ان فونكسيون بريسيز، يعني هو اي شيء يصنع من اجل وظيفة معينة. أي حاجة كنصاوبها من أجل وظيفة معينة كنسميها أوبجي. صافي. باغ كونطخ وهاد لي زوبجي ils sont constitués par des matériaux، ولي ماتيريو فين كنلقاوهم؟ مثلا كنلقاوهم في لا ناتير، يعني شي حاجة اللي كنلقاوها في لا ناتير. دونك فاش كنجي انا لو زانك راه سي با ان اوبجي، انا ما صنعتوش، راه كاين، يعني كنجي كنديرو في لاكاز نتاع لي ماتيريو. كنجي بالون، بالون راه كنفابريكيو بالون، كنصاوبو بالون، دونك راه سي ان اوبجي. راني شرحته في الدرس. بي في سي هذا راه واحد الكاتيجوري نتاع البلاستيك بوليكلورير دو فينيل. اذا هذا سي ان ماتيريو. شيز هو الكرسي، راه كنصنعوه ماشي كنلقاوه في الطبيعه. اذا هذا سي ان اوبجي. ستيلو ايغالمون كنصنعوه بوغ ان فونكسيون بريسيز اللي هي بوغ اكريغ ا ليد دان ستيلو. دونك بوا الخشب، البوا راه كاين في الطبيعه وكاين في الاشجار مثلا. هذا اذا سي ان ماتيريو. اذا كما كتلاحظوا 3 النقاط سهله مهله في التمرين الاول. نمشيو الان الى التمرين الثاني. قالك اخويا ريبوندي بار فري او فو. دونك بروميير فراز قالك ان كاتيون بورت ان شارج بوزيتيف. وهنا غندير واحد الريفيزيون خفيفه ظريفه. اذا في الدرس قرينا بان l'atome est constitué d'un noyau autour duquel gravitent des électrons dans un nuage électronique. وقلنا بأن لو نوايو عنده ديك لا توندونس دو غانيي او بيان دو بيردر دي زيليكترون، يعني النوايو يقدر يفقد دي زيليكترون ولا يكتسب دي زيليكترون. دونك سي ان نوايو a perdu des électrons donc ou bien a gagné des électrons، هاد لو نوايو هاد l'atome je m'excuse si un atome a perdu ou bien a gagné des électrons ما كتبقاش سميتها اتوم، كنوليو كنسميوها ان نيون. دونك سي كوا ان نيون؟ سي ان اتوم ou bien un ensemble d'atomes qui a perdu ou bien qui a gagné des électrons. صافي. دونك باش نقولوا كي a gagné ou qui a perdu des électrons، من هنا غنستنتجوا بان اليون عندنا دو تيب ديون، ايون بوزيتيف و ايون نيجاتيف. ايون بوزيتيف هو اللي كيجينا من لاتوم كي a perdu، والايون نيجاتيف هو اللي كيجينا من لاتوم كي a gagné. وهذاك ليون بوزيتيف كنا سميناه الكاتيون، ليون نيجاتيف سميناه لانيون. اذا هادشي غنستعملوه هنا. دونك ان كاتيون بورت ان شارج بوزيتيف سي فري، لحقاش لو كاتيون est un ion positif. donc vous écrivez vrai. نمشيو للجملة الثانية. l'atome est chargé négativement. non, l'atome est la charge ou bien la charge de l'atome est nulle. pourquoi il est nul? car l'atome se constitue d'un noyau autour duquel gravitent des électrons. وخصكم تعرفوا
la neutralité électrique. Ça veut dire quoi la neutralité électrique? C'est que le nombre des charges négatives des électrons doit être égal au nombre des charges positives du noyau pour réaliser la neutralité électrique. C'est-à-dire, si on veut calculer la charge de l'atome, on trouve toujours que la charge de l'atome égale 0. Pourquoi 0? Car la charge des électrons est opposée à la charge des noyaux. يعني شحنة الإلكترونات راه كتساوي مقابل شحنة النواة وتيكون عندهم نفس العدد. إذا فاش كنجمعوهم باش نحسبوا شحنة الذرة كنلقاوها صفر. إذا هنا قال لك l'atome est chargé négativement, c'est faux. Donc l'atome, la charge de l'atome est nulle. عقلوا عليها. Le cuivre a une couleur rouge brique. C'est correct. Le cuivre, la plupart des métaux, la couleur ديالهم هي الغري. Mais كاينين دو métaux اللي كيختلفوا على les autres. هما l'or ou le cuivre. Le cuivre عنده une couleur rouge briquée ou bien نقولوا لها rouge orangé. Et l'or عنده le couleur jaune. Donc le cuivre a une couleur rouge briquée. سي فغي هادشي راه شفتها في الدرس كذلك. رجعوا تفرجوا في الدرس. قالك لو بي او يعني لو بولي ايثيلين فلوت سيغ لو دوس اي لو سالي. اذا هادي باش غتستذكروها غترجعوا للدرس الاول راني شارحه الي دان طابلو وريسكم لو بي او بي اس او بي في سي كل واحد واش كيفلوطي في الماء العذب ولا في الماء المالح. وفلوط هي يطفو. إذا أنا شنو بغي يقول لك في الجملة لو بي أو فلوت سيغ لو دو إي لو سالي. قال لك واش بي أو يطفو فوق الماء العذب والماء المالح. إذا رجعنا لجدول الدرس كنلقاو بأن فغيمون البولي إيثيلين إي الفلوت سيغ لو دوس إي لو سالي. دونك سي فغي. دونك لا فراز إي فغي. دونك هنا عاوتاني دبرت على دو بوان بكل سهولة ما كاينش غرام د المشكل. Deuxième d'abord question 3. Complétez les phrases par noyau, électron, cation, charge élémentaire, neutre, plus ZE, numéro atomique perdu, négatif, positif. غادي نشوف شحال فراغ عندي أنا 1 2 3 4 5 وهنا بشحال 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. يعني راه هادشي بزاف. يعني غنعزل أنا من هاد ليمون غنعزل ليمون اللي كونفونابل اللي ملائمة للفراغ اللي عندي. نجي أول فراغ. شنو قال لك l'atome est constitué d'un entouré par. إذا شنو دان نويو ذرة مكونة تتكون من نواة تدور حولها des électrons qui forment un nuage. Donc entouré par غنشوف des électrons. غنحيد النويو. des électrons formant un nuage électronique. على الفراز الأولى est correct. دوزو لا phrase الثانية. C'est-à-dire, le noyau d'un atome porte une charge égale à. إذا le noyau d'un atome porte une charge H positive égale à égale plus ZE. علاش plus ZE؟ لحقاش لا شارج دي noyau d'un atome est toujours plus ZE. مثلا عندنا un atome qui contient 20 électrons. Donc la charge positive du noyau égale plus 20 électrons. مثلا l'atome de carbone porte 6 électrons. كتحتوي على 6 électrons. Donc le noyau d'un atome مثلا le noyau du carbone porte une charge positive égale à plus 6E. صافي. دونك غنستعملو plus 6E. هنا عاوتاني ندير واحد الفراغ لو اي لو نومبر دي شارج بوزيتيف دون لو نوايو. اذا هاد هو لو نيميرو اتوميك. لو نيميرو اتوميك هو عدد الشحنات الموجبة في النواة ولا شي مرات نعتبروه هو عدد الالكترونات الموجود في السحابة الالكترونية. اذا هانتوما انا دبرت عاوتاني على 3 النقاط بكل سهولة وتحصلت على 8 النقاط في المجمل نتاع التمرين. الله يرضي عليكم. ننتقلوا الآن للتمرين رقم 2 في هاد الكونترول بحث. إذا التمرين رقم 2 فيه 2 بوان. إذا التمرين 2 شنو قالوا لنا فيه؟ قال لك أسيدي le numéro atomique d'atome de calcium Ca, l'atome de calcium est symbolisé par Ca, son numéro atomique Z est égal à 20. Quel combien d'électrons dans l'atome de calcium?
اذا انا في الدرس مثلا قلت لكم نجيو نديرو جينيرالمون شنو قرينا في الدرس. عندنا ان اتوم كي كونتيان زد الكترون. الا طلبت لك لا شارج دي زيليكترون دو سات اتوم شنو هي كنديرو هي كي الكترون، هذه هي لا شارج دو سامبول لا شارج شنو كيساوي هو موان زد اه. وكي النوايو شنو تيكون هو بليس زد اه. راه لا شارج دو نوايو ولا شارج ديال الكترون راه تيكونوا ايغو شنو اللي فاش كيختلفوا في لا سيني في لو سيني هنا موان هنا بليس. داكوغ. ولا طلبوا لنا كيد لاتوم شنو هو كيد نوايو بليس كيد الالكترون. كنجي كنعوض كيد نوايو شنو هو زد او او بيان بليس او بليس كيد الالكترون شنو هو موان زد او. كنلاحظ بلي دو نومبر سون ايغو اي اوبوزي كنلقاها زيرو توجور لا شارج ديال لاتوم انيل. هادشي هو اللي غنطبق هنا دابا في هاد الكا ديالنا في هاد التمرين زد ايتيكال 20 يعني كيد الالكترون شنو غندير باش غنعوض زد غنعوضها ب 20 النوايو غنعوضها ب 20 وغنحصل عليهم صافي. اذا كومبيان نجي دابا عاد نعاود نقرا التمرين بشويه عليا. اذا قالك اخويا في التمرين لو نيميرو اتوميك d'atome de calcium Ca et Z est égal 20 combien d'électrons dans l'atome de calcium. اذا باش راه هاد لو نيميرو اتوميك هو اللي كيعطينا لو نومبر ديليكترون. دونك راه هو il signifie لو نومبر ديليكترون. دونك ابارتيغ دي نيميرو اتوميك نقدر نلقى لو نومبر ديليكترون. اذا شنو غنكتب انا الاستاذ في الجواب dans l'atome de calcium il y a 20 électrons. donc dans l'atome de بلا ما نكتب كالسيوم نكتب هي CA صافي il y a H20 نكملها هنا. شوف اش نكملها هنا صغيره باش يديروا هادشي مضيق شي شويه ما كتقدناش البلاصه. il y a 20 électrons نتمنى تكون باينه لكم شي شويه شويه. دونك غنضرب على هاد il y a 20 électrons صافي. ندوزو لكيسيون 2 يعني كاينين 20 الكترون باش عرفنا ابارتيغ دي نيميرو اتوميك. نجيو لكيسيون 2 قالك ديتيرميني لا شارج دو نوايو هذا هو الكيسيون 2 جي مكسكيز. ديتيرميني لا شارج دي زيليكترون داتوم دو كالسيوم. اذا كيد الالكترون شنو هي قلنا هي موان زد اه. زد دون سوكا شنو هي 20 غنديرو موان 20 ها هي موان هنا غندير ايكال انا كاع باش نحني راسي هي موان 20 هادي هي كي الكترون المكان اخوتي ضيق. دونك ديتيرميني لا شارج دي زيليكترون داتوم دو كالسيوم احنا جاوبنا عليه. السؤال الثالث ديتيرميني لا شارج دو نوايو داتوم دو كالسيوم. اذا باش كنسامبوليزيو هو كي ان فاش كتشوف كي ان راه هي لا شارج دو نوايو دلاتوم دو كالسيوم مثلا دون سوكا. دونك كي ان شنو غتكون راه دابا نفس زد تنكتبو غير شنو كنديرو بلاصة موان كنديرو بليس. اذا هي بليس 21 صافي. هادشي راه ما قالولناش واش اون فونكسيون د لا شارج اليمونتير ولا اون فونكسيون دي كولومب. فاش ما عطاوناش كنديرها اون فونكسيون د لا شارج اليمونتير. ولكن الا قال لك اون فونكسيون دو كولومب اش كنديرو اون رومبلاس او بار 1.6 في 10 على بويسونس موان 19. الله يرضي عليكم خصكم تكونوا هادشي ضابطينو. كولومب الله حيت دوزو دابا البارتي 2 قالك l'atome de calcium peut perdre 2 électrons pour donner l'ion de calcium. دابا قبل ما نجاوب انا على الاسئله راه قلت لكم دائما vous utilisez le modèle de Schrödinger باش كيجيوكم الاسئله ابخي ساهلين. غنجيو حنا ان اتوم اللي عندنا هي الكالسيوم صافي. دونك l'atome de calcium زد l'atome de calcium بشحال عندنا ابارتير لي دوني شنو هي 20 والاتوم د كالسيوم شنو راه مكونه من نوايو اوتور دي نوايو غرافيت دي زيليكترون. يعني هنا بشحال غيكون عندي الكترون غيكون عندي 20 الكترون ها هو. اذا الا كان 20 الكترون شحال من شارج بوزيتيف غتكون عندي هنا هي بليس 21 وشحال لا شارج دي زيليكترون غتكون موان 21. هادي كي الكترون خلاص هادي كي نوايو راه جاوبنا عليها في لي كيسيون قبيله. وفاش كنحسب كيد لاتوم نتاع الكالسيوم شنو هي لا سوم د لا شارج دي نوايو بليس لا سوم د لا شارج ديليكترون. يعني شنو غتكون هي بليس 21 بليس موان 20 اذا شنو غنلقى كي هنا
كي د لاتوم ايكال زيرو. دابا هو هنا شنو قال لك عاوتاني؟ دابا راه هاد الموديل اللي كنستعمل موديل شرودنجر. انا نقول لكم علاش كنستعملو قبل ما نقرا الاسئله باش كنجاوب على كلشي كنكون متاكد من الاجابه ديالي صحيحه. قال لك اخويا لاتوم دو كالسيوم بو بيردر دو زيليكترون، يعني هاد الكالسيوم ا بيردي على حساب هدرتو دو زيليكترون صافي. دونك الا بيردات دو زيليكترون غنرسمو ميم اتوم اللي عندي هنا د الكالسيوم، ولكن ما غتبقاش سميتها كالسيوم اتوم د كالسيوم، شنو غتولي سميتها ايون دو كالسيوم. باش يبان لكم مزيان. اذا لاتوم د كالسيوم فقدات جوج الكترونات وعطاتنا ايون د الكالسيوم، يعني زد بريم تاع ليون د الكالسيوم شحال غيكون؟ غيكون 18. علاش 18؟ حيت لاتوم ميغ مو الذره باش تحولات لنا ليون د الكالسيوم اللي هي لاتوم د الكالسيوم كانوا فيها 20، فقدات لي اخويا جوج وعطاتني ليون د الكالسيوم، يعني ليون د الكالسيوم شحال غيكون عندهم الكترون في لانياج الكترونيك؟ غيكون 18. يعني الا جيت نطلب لك انا كي بريم د الالكترون، يعني شحنه الكترونات هاد ليون شنو غتكون؟ هي ناقص 18 وخلاص. كي النوايو غتبقى هي بليس 20 لحقاش شنو قلنا؟ بان لو نوايو خويا ما كيوقع لها والو فاش كتحول ذره الى ايون. شكون اللي كيتغير؟ هو لو نومبر دي زيليكترون، اما كيتزاد اما كينقص في لانياج. اذا في هذه الحاله فاش درنا بيردي راه نقص جوج صافي. اذا اخويا باستعمال هذه الوثيقه اللي رسمت نقدر نجاوب على الاسئله ديالي بكل سهوله. نتابع اخويا تابع. عين صافي نبدا نجاوب من لهنا. قال لك اخويا لاتوم دو كالسيوم بو بيردر دو زيليكترون بور دوني ليون دو كالسيوم. احنا فين شرحنا الي دي موديل دو شرودنجر. قال لك ديتيرميني لا شارج دي زيليكترون ديون دو كالسيوم، يعني شنو غنديرو؟ كي الكترون، ولكن شنو غنديرو؟ كي بريم الكترون تاع ليون كالسيوم. ها ليون كالسيوم شحال فيهم الكترون؟ 18. يعني الا بغيت لا شارج دي زيليكترون ديالو شنو غتكون؟ هي موان 18 ما غتكونش بليس 20 موان 20 بحال في لاتوم حيت فقد دوز الكترون. ها هي صافي. انايا مرسم عرفتها. عاوتاني قال لك اخويا ديتيرميني لا شارج دو نوايون ديون دو كالسيوم. هاد ليون دو كالسيوم قال لكم شحال لا شارج دي نوايون ديالو. انا قبل ما نشوف لي كيسيون قبيله حددتها. اذا كي نوايون شحال غتكون كتساوي؟ غتكون كتساوي بليس 20 لحقاش لو نوايون ما كيتغيرش من لاتوم. الليون كيبقى هو ما كيتغير فيه حتى شي حاجه. نزيدو الا كنكحزها بشويه باش ما صافي مزيان. دابا عاوتاني قال لك كالكيلي لا شارج ديون دو كالسيوم اون فونكسيون دو او بوي اون كولوم. اذا باش غنكالكيليو لا شارج كي انا نكالكيليها لكم هنا لا شارج د ليون كي ايون شنو غتكون كتساوي؟ هي كي نوايون هي شحنه النواه زائد شحنه الالكترونات. كي بريم نوايو هنا ندير كي بريم حقاش حتى هنا خصني ندير بريم كي بريم اش نتاع الكترون. اذا في لو نوايو شحال قلنا هاد ليون د الكالسيوم شحال فيه الكترون؟ فيه 18 الكترون. شحال من شارج بوزيتيف؟ فيه 20 شارج بوزيتيف. يعني شنو غندير؟ هي بليس 21 هنا هاد لو بليس مع لو بليس وكي نتاع الكترون ديالو هي موان 18 اذا فاش كنجي كالكيلي 20 ناقص 18 هي 2 انا كالكليت الشحنه ديالو نعاودها هنا صافي مفهومه. اذا كالكيلي لا شارج د ليون د كالسيوم اون فونكسيون دو او بوين اون كولوم. دونك شنو غنكتب الاستاذ؟ كي ايون ولا كي بريم د ليون د ليون شحنه الايون هي كي بريم نتاع سون نوايو بليس كي بريم تاع سي زيليكترون، يعني كي بريم تاع لو نوايو ديالو بليس كي بريم تاع لي زيليكترون ديالو. كي بريم تاع لو نوايو شحال هي؟ بليس 21 بليس موان 18 كنستعمل غير لي كيسيون. هذا فاش كنكالكيليها كنلقاها هي بليس 2 مزيان. وقالك ولكن بالكولوم ها هي دابا اون فونكسيون دو ولا بالكولوم شنو غنديرو؟ هي بليس 2 ملتيبليي بار 1.6 في 10 على بويسونس موان 19 كولوم لحقاش او غنعوضها بواحد فاصلة 6 في 10 أس ناقص 3. نكملها هنا. اذا ايكال اش جوج في 1.6 هي 3.2 في 10 أس ناقص 19
الكولون. اذا انا جاوبت عليها بسهوله، وراه فريمون غتخرج لي لا شارج د ليون بوزيتيف. علاش؟ لحقاش شنو قال لك؟ بو بيردر. قلت لكم انا في الدرس لاطوم الا فقدات كتعطينا ايون بوزيتيف، اكتسبات غتعطينا ايون نيجاتيف. مفهوم؟ دابا عاوتاني السؤال الموالي قال لك اخويا، هادي نبدا نهبطوها هكا باش ندركوها. قال لك اخويا اكريغ لا فورميل دو ليون دو كالسيوم. هاد الايون هذا اخويا قال لك كتب لي الفورميل ديالو. اذا الفورميل ديال ليون انا وريتكم كيفاش نكتبوها. باش نكتبوها سنكتبو بعدا لو سامبول د لاتوم ميغ. اذا ان اتوم اللي جا من هاد ليون د كالسيوم هي لاتوم د كالسيوم. شنو كندير؟ لاتوم د كالسيوم ها السامبول ديالها هو السي ا. مزيان. وهاد لاتوم د كالسيوم قلنا الى بيردي كومبيان دو زيليكترون، يعني هذاك لو دو كنديرو في لا بويسونس في الاس، و بيردر كنتبعوها بزائد. بيردر سينيفي بليس، اغانيي سينيفي موان. دونك وكنحصل على لا فورميل دو ليون دو كالسيوم. صافي مزيان. اذا هنا جاوبت عليها. دابا ننتقلوا لاخر سؤال في هذا ليكزيرسيس، هو كيسيون. هو قال لك اخويا دوني لو تيب دو سات ايون. هاد الايون هذا د الكالسيوم سي ا 2 بليس، لو تيب ديالو يعني فاش يسولونا على لو تيب ديالو واش سي ان ايون بوزيتيف او بيان نيجاتيف. وحنا عارفين ليون بوزيتيف هو لو كاتيون، وعارفين ليون نيجاتيف هو لانيون. واش عاوتاني واش ايون مونو اتوميك او بيان ايون بولي اتوميك، يعني واش ايون متعدد الذرات ولا ايون ولا ايون احادي الذرات. اذا غنجي بعدا عندي هنا لو سيني بليس، يعني هذا سي ان كاتيون، كتاب الاستاذ كاتيون. مزيان. هنا كنشوف عندي هي ان تيب داتوم، غير نوع واحد من الذرات اللي هو الكالسيوم، يعني هذا سي ان كاتيون مونو اش اتوميك، كاتيون احادي الذرات. داكوغ. اذا الناس سؤال اخر واخا ما كانش في السؤال الاستاذ، ولكن غنعرفوه من خلال الجدول. اذا عطانا الاستاذ واحد الجدول، وهذا راه درناه بحالو في الدروس. اذا عطانا دو كولون كبار اتوم و ايون فيهم دي زوتر كولون. اذا عطانا لاتوم الاولى هي لو سوفر الكبريت، زيد ديالو 6، وقال لك اخويا ملئ لي هذا الشيء. اذا نجي نملأ على خاطري. اذا لو نيميرو اتوميك دي سوفر هو 16، يعني لا شارج دي زيليكترون ديالو شنو غتكون؟ هي موان 16 او. صافي. لا شارج دو نوايو شنو غتكون؟ هي بليس 16 او. راه لا شارج دي زيليكترون لا شارج دو نوايو راهم ايغو اي اوبوزي، كيكونوا متعكسين في الاشاره. دابا باش غنملأ هاد لي كاز غنمشي نشوف لا شارج دو ليون. ليون السفر اللي غيجينا من هاد لاطوم شنو عندنا هنا؟ موان دو او. غير من هاد لا شارج هاد موان شنو كتعني؟ بان هاد لاطوم السفر باش تحولت لي ليون السفر، هاد الموان شنو كتعني؟ انها الى غانيي. وهاد لو دو اللي عندي هنا الى غاني كومبيان ديليكترون؟ الى غاني 2 زيليكترون. صافي. هي فيها الذره الاصل فيها 16 الكترون، وهنا عرفت بانها الى غاني 2 زيليكترون، يعني شحال من الكترون غيولي في الليون؟ غيولي 18. صافي. دونك لا بغيت لا شارج دي زيليكترون دو سات ايون شنو غتكون؟ هي موان 18 او. صافي. ولا بغيت الفورميل ديالو شنو غندير؟ هي اس، كندير الفورميل د لاتوم، هاد لا شارج كنطلعها ونقلبها. دابا شنو غنسبق 2 موان. صافي. الى غاني 2 زيليكترون. انا صاوبتو بكل سهوله. غنجي دابا هنا الالومنيوم عطانا شارج دي نوايو بليس 13 او، يعني لو نيميرو اتوميك ديالو شنو غيكون؟ هو 13. هاد لو 13 هنا. ولا شارج دي زيليكترون شنو غتكون؟ موان 13 او. الله. مزيان. غنجي هنا عاوتاني في لاكاز د ليون عطاونا فورميل د ليون هي ا ال 3 بليس. شنو كتعني هاد 3 بليس؟ هاد لاتوم دالومنيوم ا بيردي 3 زيليكترون بليس بيردي كوبيان ديليكترون 3 زيليكترون. اذا اول حاجه نقدر نعمرها وسهله هي شارج د ليون. اذا شارج د ليون هاد الاس قلنا شنو كنديرو؟ كنهبطوه بالمقلوب. غنسبق دابا الزائد عاد ندير 3 وكنكمل او من عندي. صافي. كنكتبها بسهوله. دابا نجي لهنا لا بغيت نبغ دي زيليكترون. اذا لاتوم ميغ اللي هي الالومنيوم شحال فيها من الكترون؟ 13. وهنا عندنا بليس 3، يعني الى بيردي 3 زيليكترون، هي عندها 13 وفقدات 3، يعني ليون اللي غنحصلوا عليهم شحال غيكون فيهم الكترون؟ هي 13 ناقص 3 هي 10. صافي. دونك الا بغيت لا شارج دي زيليكترون شنو غتكون؟ هي موان 10 او.
وهنا دبرت على 4 النقاط اخرين ساهلين ومالين، يعني ماشي شي حاجه بصعوبه في مكان. اذا انتقلوا الله يرضي عليكم دابا الاخر اكزرسيس في هاد لو كونترول هو ليكزرسيس 3. واحد 30 ثانيه نشرب الله يرضي عليكم. بسم الله. إذا exercice 3 قال لك la charge d'ion qui se produit d'un atome d'oxygène O et qui est égal moins 3,2 في 10 على puissance moins 19 كولوم. شنو بغا يقول لك هنا؟ شنو حنا السؤال الايون اللي كينتجلي على ذرات الاكسجين الشحنه ديالو هي ناقص 3.2 في 10 أس ناقص 19 الكولوم. عطاونا الشحنه ديالو بالكولوم صافي. السؤال الاول اللي طرحوه علينا هنا قال لك كيلي لو تيب دو سات ايون. باش غنعرفوا لو تيب ديالو ساهل، غنجي غنشوف لو سيني نتاع لا شارج ديالو. شنو عندي هنا؟ موان، دونك موان سي ان نيون نيجاتيف، وليون نيجاتيف شنو كنسميوه؟ انيون، دونك سي ان انيون. نكتب الاستاذ سي ان انيون. مزيان، سي ان انيون مزيان. و إلي دوريجين د لاتوم دوكسيجين، يعني عندي غير ان سول تيب داتوم، يعني شنو غنسميوه؟ سي ان انيون مونو اتوميك، انيون احادي الذرات. بكل سهولة في مكان صافي. دابا قال لك السؤال الثاني كيلي لا شارج جينيرال ديون افيك لا شارج اليمونتير. شويه السؤال راه ما عرفش يصيغو، دونك هنا نقولوا دوني لا شارج دو ليون ولا ديون افيك لا شارج اليمونتير. هنا لا شارج ديون عطاوها لنا بالكولوم، وقال لك عطيها لي اون فونكسيون دو او. حنا بشحال هادي مثلا في هذا السؤال عندنا لا شارج دو ليون بالاو وعاد قال لك بالكولوم. اذا باش كنحولها للكولوم كنعوض او ب 1.0 10 اس ناقص 19. دابا شنو ما عطاونا هادي وقال لك عطيها لي اون فونكسيون دو او. اذا باش غنلقاها اون فونكسيون دو او اش غندير؟ غنقسم هاد لا فالور نقسمها على 1.6 في 10 على بويسونس موان 19. دونك كي ليون اون فونكسيون دو او شنو غتكون كتساوي؟ غتستعملوا كالكيلاتريس قسموا 3.2 في 10 أس ناقص 19 الكولوم على 1.6 في 10 أس ناقص 19 الكولوم. وشنو غتلقاوها؟ غتلقاوها كتساوي موان 2. ولكن لا شارج د ليون اون فونكسيون د لا شارج اليمونتير شنو غنزيدو او. ونتابعوا معايا، وها نتوما الا جيت عوضت او ب 1.6 في 10 أس ناقص 19 وحسبتها راه غنطيح في ميم ريزلتا. يعني غير كتقسمها وصافي الكالكيلاتريس وكتعرف العدد وتتبع له الاو صافي. مفهوم السؤال الثاني. ننتقلوا الان الى السؤال الثالث. قالك اكسبليك كيسكو سو باس بوغ افوار سات ايون. دابا هاد الايون اللي لقينا لا شارج ديالو الدوكسيجين اللي لقينا لا شارج ديالو هي موان 2 او، شنو وقع باش حصلنا عليه؟ اذا انا فاش كنشوف لو موان هنا يعني هاد لاطوم ميغ لاطوم دوكسيجين اللي ولات لي ايون دوكسيجين واش الى غانيو او بيان الى بيردي؟ بيان سيغ الى غانيي لحقاش عندي الموان صافي. وهاد لو دو شنو كيسينيفي لنا؟ il signifie que l'atome d'oxygène il a gagné 2 électrons صافي et il a devenu un ion de charge élémentaire de charge est égal moins 2e صافي. اذا بالعربيه شنو وقع؟ هاد لاتوم دوكسيجين من هاد الناقص غنعرفوها بانها فقدات، الناقص غنعرفو اعتذر بانها اكتسبات، وهاد الجوج بانها اكتسبات جوج الالكترونات باش عطاتنا هاد ليون دوكسيجين صافي. هادشي اللي قالك في السؤال الثالث. اكسبليك كيسكو بالعيا صافي qui se passe pour avoir cet ion. Donc pour avoir cet ion à la réponse pour avoir cet ion l'atome mère اللي هي l'atome d'oxygène H a gagné حيت عندي موانع نكتب له a gagné combien des électrons؟ هاد لو 2 يعني a gagné 2 électrons باش دونك l'atome d'oxygène a gagné 2 électrons تحولت لي ليون d'oxygène اللي لا شارج ديالو هي هادي qui est égal moins 3,2 في 10 à la puissance moins 19 كولوم صافي.
دابا قال لك اخر سؤال دوني لو سامبول دو سات ايو. اذا باش نعطيو لو سامبول نتاع ليو راني ديجا قلتها لكم. شنو كنديرو؟ كنعطيو الرمز الذره، كنطلع للاس، كنكتب عدد الالكترونات المفقود ولا المكتسب، كان مفقود كندير بليس، كان مكتسب كندير موان. اذا لو سامبول د ليون دوكسيجين شنو غندير السامبول د لاتوم دوكسيجين هو. اذا لاتوم دوكسيجين دون سوكا شنو قلنا؟ الا غانيي دو زيليكترون، يعني غنكتب هاد لو دو كنكتبو هنا في لا بويسونس، و غانيي شنو كنعوضها بموان. اذا هنا كنلقى لا فورميل ديالها اللي هي اش او دو موان. صافي. اذا الله يرضي عليكم كتلاحظوا بانني ها هو الكونترول كامل ساليته في اقل من نصف ساعه، وعاد راني كنشرح لكم، يعني راه كايضيع عليه الوقت في الشرح، ولكن المهم كنستغرق نص ساعه. نتوما يعني ديك الساعه اللي كيعطيكم الاستاذ راها كافيه. يعني اخوتي حتى تلاحظوا حتى بواحد التلاميذ فاش كيبداو يجاوبوا كيسالي دغيا صافي كيجيب لك الورقه طاير. لا خويا، ولي راجع ولي راجع ولي راجع، حيت راه كتزلقوا. هذه الحاجه الاولى. الحاجه الثانيه، ما بالك شي سؤال ما فهمتيش سول الاستاذ، قول الاستاذ عافاك راه ما فهمتش هذا السؤال، واش ممكن تشرحوا لي؟ راه بيان سيغ الاستاذ راه غيشرحوا لك، راه ما غيدورش فيك. صافي. والحاجه الثالثه اللي لقى خوتي شي صعوبه في هاد الاجوبه راه يرجع للدروس، يتفرج في الدروس راهم في التمارين، وراه غيستافد ان شاء الله. اذا مع السلامه، الى فيديوهات اخرى ان شاء الله. لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد ان شاء الله.